l'utiliser في la deuxième partie. كاين هذا اللي كارو هكا وكاين هذا اللي بحال هكا. دونك هادو ما غاديش نخدموهم في هادو. On va utiliser que les résistances. Les résistances راكو شفتوهم هما des composants اللي فيهم les couleurs. Voilà. OK. عندكم plusieurs résistances. دابا يبقى لكم le problème pour savoir. انا قلت لكم ما ميور ميثود شنو كنجي كنحط لو شيما ديالي هنا. دونك عندي مون ترانزستور، عندي ريزيستانس RC قلنا شحال ايغال à 1 كيلو، عندي لا ريزيستانس RE سي 1 كيلو، عندي هنايا R1 égal à 100 وعندي هنايا R2 égal à 47 résistances. Donc je vais commencer par les résistances. انايا بالنسبه لي نقدر نديرهم فاسيلمون حيت جو سي لي كود دو كولور. اوكي نقدر نخدمهم بور فو وين ما كتعرفوش لي كود دو كولور. دونك غنخدموا لو ملتيمتر مي سيت فواسي اون فا شيرشي لا فونكسيون اون متر. اوكي دونك غتوطاو هنايا على الاوم حتى يبان لكم هنايا لينيتي ديالكم. راه شوفوا راه عندكم هنايا لو اوم. اوكي دونك هنايا il va vous mesurer la valeur ديال لي ريزيستانس. نبدا نحسب. دونك جو في كومونسي بار هادي ناخذها باش فين ندخلهم كندخلهم. شوفوا راه عندكم هاد لو كون ديما كنخدموا هاد لو نوار. اوكي والفوقانيه هادي لاحظوا شنو فيها لي زونيتي اللي نقدروا نحسبوهم. عندنا 1 فولت، عندنا انومتر، عندنا تيستور دو جونكسيون، تيستور دو فيل. اوكي دونك هنايا كندخلها. هادي لا فالور ديالها شحال؟ 98 كيلو. دونك اللي تردوا له الباب الله يخليكم كيعطيكم لينيتي حداها. دونك راه 1 كيلو. اوكي دونك يختار يعطيكم اون نورم. دونك هذا كيعطيكم لينيتي اللي غادي تكتبوها ديريكتومون في لافير. دونك هنايا هذه ابوبري سي 100. لو 100 ديالنا فين عندنا لي مونتاج ريزيستانس كنقدروا نختار كما بغيتو ما فيهاش لي بورن. وي كما بغيتو. اوكي بور لا ريزيستانس لاحظوا راها ما بين لا ريزيستانس اللي غادي نركبوها. جو في ريغاردي. دونك قلنا هذه سي لا باز. دونك هاد لا بورن من هنا لهنايا شنو غادي نديرو فيها نورمالمون؟ C'est la résistance R. Là, pour mesurer le courant IP. Donc le R1 كتكون فوق منها كتكون l'intersection مع ال R مع plus VCC. من بعد غادي نشوفوا فين نديروه. دونك انا غادي نجي كنشوف ها هي لا باز ديالي. هاد لا بورن اللي هنايا اللي هنا غادي ندير فيها لو R. دونك لو R1 غادي تكون من هادي للفوق. اوكي اون ريفونش هاد لو بوين سي لا ميم شوز كو سا ياك لحقاش قلنا هاد لي 4 بوين راهم ريليي. دونك نقدر نجي نحطها هنايا. دونك فوالا فوتر ار. نو لا الا حطيتي هنايا وي سي كور سيرفيل لحقا سي ان فيل هذا. اتونسيون ديروا هاد الضربه. دونك هذا سي لا ميم شوز كيما هاد لي فيل حنا كنديروهم لكم لتحت هنايا. اوكي دونك دوزيام شي مختاره بعدا نعطيكم مين قلت لي هاد لا رومارك راه في ليكزامان ما كيكونوش عندكم هادو. اوكي نتوما خصكم ديروهم. دونك هنايا في ليكزامان انا جو بي لا ميتر ايسي سي جوست. ولكن بور كونتينيي لو مونتاج غادي نلقى واحد لو بروبليم. دونك خصني ندير واحد لا ليزون. هذا سوا نديرو الفوق ولا انايا جو بريفير هذا نديرو الفوق. اوكي وهنايا نحط سوا هادو ولا ما كانوش عندكم هادو ماشي تقولوا صافي لو مونتاج راه كاين. خذوا ان فيل وديروه منا لهنا. سي لا ميم شوز il joue le même rôle qu'un fil. اوكي دونك هادي عقلوا عليها مزيان مزيان. Donc là, je vais travailler avec ces fils. Ok. J'ai la deuxième résistance. Donc, on va prendre هذه معبرة. هذه 1 كيلو. هذه c'est 2 كيلو. rouge. C'est le 2 كيلو هذه. Donc 2 كيلو فين عندنا؟ هي اللي كنقل هي الاغ ديال هي اللي راها برونشي ما بين لو R1 وما بين لا باز. دونك نشد لا ماكيت ديالي عندي لا باز هي هذه. اوكي دونك غادي تكون فوالا. Ça c'est le R. Ok. شد troisième résistance نعبرها. C'est quoi هذه فيها 0,99 كيلو اللي هي 1 كيلو. اوكي دونك 1 كيلو عندي جوج ديال لي ريزيستانس فيهم 1 كيلو سوا ار سي سوا ار او. اختار وحده فيهم نركبها. انا جو بويسكو جي كومونسي بار لو ار 1 دونك غادي ندير لو ار سي لحقاش لو ار سي شوفوا مع لو ار 1 جاي الفوق في لو ميم نيفو ولو ار سي راه ماشيه من الكوليكتور للفوق. دونك غادي نجي انا نشوف هنايا فوالا مون كوليكتور هو هذا. دونك عندي هاد لو بوين هاد لو بوين وميم هاد لو بوين ريبريزونت لو كوليكتور. دونك انا غادي نديرهم من هاد لي دو بوزيسيون كوم سا راه عندي الار 1 والار 2 جايين بلوتو الار سي جايين في لو ميم نيفو. نزيد نعبر الاخرين. دونك هادي حتى هي
1 kg. Donc voilà, C'est c'est RE. Le RE كتجينا من l'émetteur لتحت. اوكي دونك غادي نمشي نشوفوا l'émetteur ديالنا ها هو لو بوين ديالو. اوكي ولا هادي ولا هادي ولا هادي. الغلط اللي كيديروه وكينساو لي زيتيديون كيمشيو يحطوه لنا ما بين هاد لي دو بوين. اوكي كنحطو في هاد الجوج واش غيكون عندنا دي ابغي لي كورسي سي كور سيركوي. علاش لحقاش هاد لي دو بوين سون ريليي ما بيناتهم. دونك خصني نديروه هنا وهنا. اوكي نعقلوا على هادي. Troisième, on va créer la dernière. هادي فيها 47. Voilà, c'est 47 تقريبا. OK 47 c'est le R2. Donc جايه فين؟ جايه ما بين ديك لا ريزيستانس R اللي لقيناها والماس. OK et la masse. Donc هي هذيك لا ريزيستانس اللي لقيناها. شوفوا هاد لو بوين c'est la même chose. راهو ريليي مع بعضياتهم. هادي مع هادي. représente la même chose. Donc on dira comme ça. Et votre montage, les résistances ديالنا حنا حطيناهم. شنو بقى لنا l'alimentation. L'alimentation غتخدموها هي هاد الصفرة اللي راها. Donc pour l'alimentation, je vais commencer par le rouge. راه مسهل عليكم هنايا la maquette, c'est facile. Donc plus le VCC ديالنا لاحظوها هنا في لو مونتاج راها ما بين R1 والار سي. دونك نشوفوا الار 1 هي هذه، لو ار سي هي هذه. نشوفوا واحد لو بوين اللي راها روليي ليهم بجوج. شوفوا راها هي لو روج اللي راه دايرها لكم في لا ماكيت، يعني راه مسهل عليكم لا ماكيت. دونك اوتوماتيكمون غنمشي لها ديريكتومون لهذاك لا بورن روج. بقى ليا لو موان نتاعنا. دونك هاد في سي سي ضروري عندها لو موان ديالها، هي هاد ناقص. فين غادي تمشي نورمالمون لو موان كتكون ما بين الار 2 والار او، كتكون لتحت ما بين هادي وهادي. كنشوفوا هاد لي بوين اللي راهم هنايا كاملين، شوفوا راهم روليي لهاد لا بورن نوار. دونك هو راه مسهل عليكم، يعني ديال ديبار روحوا لديك لا بورن نوار. Ça c'est le moins ديال لو سيستيم. Donc voilà le montage est complet. D'abord on va commencer les mesures. تشعلوا. Première chose هنايا خصكم ترجعوها لي 28. Donc في les examens généralement غادي ما تكونش 28. حنا غادي حنا نعطيكم من بعد une autre valeur. شنو هي اللي تردوا لها البال؟ شي مختارات عيا وما كتزيدوه في لو فولتيج ما كيزيدش، كيبقى ديما زيرو. حتى عيا وكاع الدور وكاع لي بوطون هنايا ما كيزيدش. دونك هنا شنو كيكون عندكم لو بروبليم دو كورون. الا كان لو كورون ايغال ا زيرو واش تكون عندكم اون طونسيون؟ نو. دونك هنايا من تبقاو تعياو ما تزيدوا الفولتيج ما كيزيدش، بونسي او كورون. دونك خصكم تمشيو لا بارتي ديال الكورون وهادي في فاريي ان بو لو كورون. شوفوا من فاريي لو كورون لا طونسيون حتى هي يفاري. عاد نولي نجي هنايا ونزيد على حساب شحال طالب لنا 28. سي بون. دونك عندكم فيها جوج، عندكم هذا نورمال كيفوت لكم بالزربه، وعندكم لو فين. دونك الا بغيتو لا بريسيزيون دونك كنخدموا هذا كيفوت لنا في هاد لا بارتي. الا بغينا بلوس دو بريسيزيون. سي بون. Une fois je vais faire ça, donc je vais commencer à faire les mesures. Pour les mesures, on va utiliser le multimètre, mais cette fois-ci on va l'utiliser en tant que quoi? En tant que voltmètre. Au voltmètre, on a deux juges. Soit il va vous aider à mesurer les tensions alternatives ou les tensions continues. Vous devez choisir la fonctionnalité de la radiothérapie. L'alimentation, c'est pourquoi? Quel type de tension? C'est continu. Donc, le choix, ce qu'on dit le continu. Donc, ce qu'on décide. Voilà. On a dit le décide. Tu vois? يعطيها لكم هنايا ديسي، وكنديروا اسي يعطيكم اس. اوكي التيرناتيف. دونك هنايا اون فا ميزوري لو كونتيني، وهنا كيعطيكم بيان سور لونيتي ديالكم فولت ولا ملي فولت ولا على حساب. اوكي maintenant je vais commencer à mesurer. اول حاجه نميزوريها شنو هي في سي او. سي لا بلو سامبل. و في سي او خصكم ديال ديبار تكونوا عارفين شحال لي زونتور اللي خصكم تكونوا تلقاوهم. Il a عطيت لكم une alimentation فيها 28. قلنا VCE par définition c'est quoi? C'est 28 sur 2. Donc c'est 14. مثلا كنعطيكم 15 شحال خصكم تلقاو؟ 7,5. دونك على حساب انا شنو غادي نقول لكم طلبوا. خصكم ديجا تكون عندكم واحد ليدي لي فالور اللي غادي تلقاوهم، باش الا ما لقيتوهمش تريدوا عاودوا، ولا لو مونتاج ولا لا ماكيت راه فيها شي ديفو ولا. دونك سا ديبون على لي شوز.
Donc je vais commencer par VCE. VCE, donc فين غادي نمشي ندير غادي واحد لا بورن تكون في لو كوليكتور. دونك لو كوليكتور ديالي هو هاد كاع هاد لي بورن راهم هنايا. وواحد غادي تكون فاش في ليميتور. دونك ها هي لاحظوا شحال خرجت لي هنايا 14. à peu près 14 13,9 نتوما كتبوا هاد لا فالور ما تكتبوش 14 كيف لي زيكزامان اللي كتب 14 بحال راه حسبها لنا دونك يعني راه دار لي كالكول ماشي دار لي ميجور دونك essayez d'écrire les chiffres اللي كتلقاهم exactement اوكي دونك ça c'est VCE الا بغيت لو VBE شنو غادي ندير دونك وحده غادي تكون ديجا في لو او سي نورمال وهنايا هاد لي ماكيت فيهم واحد لو بروبليم بور لو VBE ما عندناش واحد لو ترو اللي غادي ندخلوه دونك شنو غادي نديرو غير ان كونتاكت مع هاد لا بارتي اللي راه لاصقه في لا باز اوكي شوفوا نديرو غير كونتاكت من هاد لا بارتي اوكي لاحظوا شحال راه تما تقريبا ابخي 06. سي ا بو بري 06 نتوما تكتبوا 06 تكتبوا لي 0.58 سي بون لحقاش اللي كتبنا 06 في الاكزامان كنضربوا عليها كنقولوا بلي راه حافظها غادي يعقلوا عليه جبت له 06. اكتبوا ما تخرج لك 06 نيشان تخرج لك 06 2 61 دونك فهمتوا خذوا واحد لو شيخ مور داك 6 الا خرجت 06 ندير اوكي دونك شنو غادي يبقى لنا لو كورون اي سي اي لو كورون اي بي قلنا بور لو كورون اي سي وشنو غادي نحسبوا لا طونسيون اونتر لا ريزيستانس ار سي ونقسموها على ار سي اوكي دونك بور لا طونسيون اون بورن دو ار سي عندكم سوا ديروا ان كونتاكت هنايا وواحد غادي يمشي لكم للكوليكتور دونك الكوليكتور هي هذه وهاد لا بورن خصها تكون الفوق ديال ار سي دونك هنايا شوفوا هاد لا بورن هنايا هي لا ميم شوز هاد لو روج ديالنا يعني دونك نقدر نخدمها فوالا شحال خرجت لنا 7,1 قسموها على 1 كيلو يعني بحال هاد 7 راكم قسمتوها على 10 على بويسونس 3 اوكي دونك غترجع لكم وديك 3 الا طلعت الفوق شنو غترجع لكم 7 فوا 10 على بويسونس موان 3 وشنو هي سي 7 ملي فولت هي لو كان اللي احنا لاقيينه هي دونك سي جوست اوكي تبقى لنا لو IB, le IB, on doit mesurer la tension au bord de la résistance R. C'est-à-dire que nous avons le problème. Donc, la borne, au bord de la résistance R. يعني خصني ندير واحد هنايا وواحد هنايا. دونك هذا اللي هنايا شوف راه ملاصق راه كل واحد لو ترو. دونك نقدر ندخلو فيه ها هي. سي بون؟ يبقى لي هنايا اللي كولي ديريكتومون لا باز ما عنديش واحد لو ترو فين غادي ندخلو. دونك شنو كندير كيما قبيله essayez de faire un contact وقراو لي تما شحال 08. c'est pas 08 c'est donc على حساب l'unité كتبدل donc c'est 88 ملي فولت دونك قلت لكم هذا كيعطيكم l'unité دونك هنايا راه كان مكتوب ملي فولت قراو واحد تقراو من هنا باش تبان لكم لاحظوها 86 ملي فولت دونك الا قسمتوها على جوج كيلو donc 80 c'est à peu près 40 42 à 43 ok fois 10 à la puissance moins 3 donc الفوق راه عندكم 1 ملي فولت يعني déjà 10 à la puissance moins 3 donc لتحت تطلع moins 3 تطلع ديك 3 الفوق ترجع لكم 10 à la puissance moins 6 comme ça vous aurez le micro ampère ça y est clair pour هاد لا بارتي غير انا راني كنشرح لكم راه ça prend du temps من غادي ديروها نتوما اللي تلاحظوا ربع ساعه vous allez finir هاد la partie c'est bon ça fait une fois تلقاو هادي vous allez calculer le B bêta et le H. Voilà. Maintenant à vos places.